الفيديو ديال اليوم غادي يكون بريوات ديال الدجاج. غادي نحتاجو ليهم هنايا البريوه الكبيره، الورقة البسطيله هذه الكبيرة اولا ال moyenne. غادي نديرهم انا بالدجاج. غندير هنايا درت دجاج وفلفله. هنايا غادي ندير شوية البصيله، غادي ندوبها في شوية الزيت، voilà، خليها حتى تذبل معايا مزيان. في هذه الاثناء انايا حطيت هنايا الماء الشعرية الصينيه، غادي نديرها حتى هي باش طيب شويه. نطفي على الماء البوطه، صافي. دابا راه غلى الماء، غادي نطفي عليه. غادي نرمي الشعرية ديالي. voilà، انا غادي نطفي عليهم البوطه، غادي نحاول نغطيها كاملة بالماء. اللي راه كتبدا تحل بوحدها هي. نديرو البصيله، نشحرها واحد شوية، نخليوها تدبال. صافي، هنا من بعد ما دبالت لينا البصيله ديالنا كنزيدو هنايا شوية ديال الدجاج مع شوية ديال القزبر ومعدنوس. هنا غنديرو شوية ديال الفلفله حمراء، عندكم الوان تقدروا ديروها. نديرو فلفله حمراء مقطعه مربعات صغيرة، كانت déjà عندي في ال congélateur، درتها جامدة. غنديرو واحد ورقة سيدنا موسى، وواحد عويد القرفه. عويد صغير كيف كتنسمى مع الدجاج. voilà، ندير شوية العطريه، ندير شوية الابزار، شوية سكينجبير، شوية الخرقوم، واحد شوية الملح، انا غادي نحرك هادشي مزيان، خليهم شوية يتجانسوا مع بعضياتهم. صافي، هنا من بعد ما داروا لنا البصيله والدجيجه ديالنا والفليفله، كلشي طاب. هنا كنزيد عليهم واحد شوية ديال ال fromage liquide اولا fromage rouge، يعني على حسب المتوفر عندكم. وكنسقطر الشعرية الصينية ديالي وكنقطعها. انا كيعجبني نقطعها مزيان هكا تجي صغيره. صافي، كنعملها حتى هي. وهنايا عندي واحد شوية ديال الزيتون مقطع. voilà، هنايا الورقة ديالنا كنقطعوها على هذا الشكل هذا بحال هكا. نقطعوها في الاول من النص باش ما تجينا ساهله. voilà، كنقطعو على هاد اللعبه. voilà، هادي من بعد ما كنقطعو الورقة على هاد الشكل، كنجيبو في الاول كنقسموها على النص وكنقطعو القياس ديالنا. voilà، نعبرو بهادي. هذه حتى هي. وهاد الجوانب اللي غادي يشيطوا لينا ما غاديش نرميوهم، غادي نحتفظوا بهم، نصايبوا بهم واحد الوصفة حتى هما. وهاد الجناب هنا كنقادوهم، كنحيدو هذا من هنا باش تجينا البريوه مقاده. هنا غادي نبداو نجيبو الورقة ديالنا هكا. كناخدو الورقة ديما الجهة اللي كتبري كنديروها من التحت، او الجهة المزيته كتكون هي اسفل، والجهة اللي كتكون ناشفة كنحطوها بطبيعة الحال من الفوق، هي اللي كنديرو فيها العمارة. انا كندير هاد الطريقة باش كتجيني ساهله، كنخدم اكثر من بريوه باش ما كنضيعش الوقت. كندير هكا على حساب l'espace اللي عندي. هكا صافي، كندير حط العمارة، كنهز عيني ميزاني. من الأحسن نخدمو بالإيد لأن راه الشعرية وحده كتجر وحده، ما غينفعش معاها المعلقة. وراه اللي كيبان لينا ما فيهاش الدجاج واللي قام كنحطو فيها. شوية ديال الدجاج ولا قامه هكا. هكا voilà، كنجمعو هنايا العمارة ديالنا، كنجيبو هذه لهنا، كنحاولوا ندخلو هاد الجوانب من هنا، كنجيبو هذه عند هذه، كنحاولوا هاد اللويات الاولين جوج نعطيهم شوية الخاطر، من بعد عاد نزيرو. كنجيبو هنا، كنديرو صبعنا وكنديرو هكا، كنديوها لليسار، كنجيبوها لليمين وكنجرو الورقة كاملة عندنا. نكملو وكنبقاو نزيرو هكا هكا هكا، وكنخليو هاد الجوانب حتى الاخر باش نجمعوهم، باش الا كنا غنجمعوهم بالطحين. كنعاودو نفس العمليه كنعاودوها هكا هكا هكا، كنعطيوها الخاطر شويه، كنجروها عندنا هكا هكا. ندير معكم الثالثة هكا، كنقادو العمارة باش ما يجوناش الجناب خاويين هكا هكا. voilà، كنقطعو الجوانب ديالنا، كنقادو البريوه. نقطعوهم هكا. voilà، هادو هما البريوات ديالنا. نكمل بهذا الشكل، تنكمل الحشوه ديالي كاملة. voilà، نكمل الحشوه كاملة ونرجع معكم. voilà البريوات من بعد ما ساليناهم تبارك الله، انا غادي نديرهم في ستوكيهم مع الاولين اللي كنت صايبت معاكم. voilà نستوكيهم هنا.